جود الجبل عم بقشع الموسم قبل وبيت المعنى صار أغلى من السبل. كل اللي غنوا شعر بالصوت الحلو مش قد حب بسرب لجود الجبل. أهلا وسهلا فيكم، نتشرف نعزم جوك الجبل على المسرح. الشاعر جري البستاني، الشاعر محمود اسماعيل، الشاعر ياسر بن راشد، الشاعر داني سفاير. اللي شرف قدمنا تفضل. بإخواننا بلدية الشويفان وبلدية قرنية وبلدية حارة الست. أهلا وسهلا بالجميع، ومختار حمدون الضاعة كمان تشريفه. أهلا وسهلا بالجميع. والكل إذا ما سمعنا بالأسماء الكل أهلا وسهلا فيه. اختصر هالحالتين وعضفتك انهي
له عمر باين لحن الفرح بدموعك اللي ما بينش بوجرح الحزن بدموع عيني سنين
همنا من الفرح مزرابنا جمال والمسيح ومولى الكمال اللي خلق حسابنا ومولى المسيح النور على عبدابنا واحبابنا اللي شرفوا احسابنا وإلهم فتحنا القلب قبل بوابنا وحياة الله اللي الحنين وجابنا وحياة آيات الصلاة بكتابنا قديش مليان الدنيا جنالي وفرح مش قد فرحتنا شرف وجوده ما يحقرنا لكن بمين
وهاي فاير يا مناصرنا فينا وعلينا الرب ما ينصرنا شاشات عم يمروا عليا وفود كان الامل تجبر بخاطرنا نحنا تمنينا شبيبة جود بالشعر تنوسع بيادرنا لكن تمني الجود في له حدود مش تنحط حدود تجبرنا ومفروض طيب العشرف مسنود يشرف وجوده وما يحقرنا لكن بميدان الحياة المفقود صار كل فاشل بدك البدو ينصب أمير على منابرنا عم يطرح ويجمع حتى لاسمه يعزز الموقع برنامجه غالق وجوده يصون مش فارقه عنده شو عم يسمع يا ناس وعوا على الهوى عيون لا تفرضوا عليهم ولا مطلع يفرض عليها وين تتربع وما في حدا مهما يعلي حصول بيخلق حدا عم نادر ويضرع الشاعر شغل الله وبدون دهون مثل الشمس عالجنين الشاعر مثل الشاعر شغل الله وبدون دهون الشمس عالدني بيصطع المش خرج يطلع شاعر ولا يكون موهوب مهما ترفعه بيوقع والخرج يطلع شاعر وموزون طمه بمية طن من باطون بيفلع الباطون يا ريف يا ايام بتعود العصر الخليل ونفحت ورود فناخدو ادوي بترفع راس من برز جرنا بالعمي جودو بالرغم ما كان بدني الاحزاز امي وعفرمان وطري عودو لليوم بعد صايد بتنباس وعايز زجرنا بنعمة خلود ونحنا أدرنا بموسم الإفلاس وجه البشاحن بود الخدود وعقد ما نجرب نعلق ياس الشاعر ما فينا نفرضو عن ناس ما كان قادر يفرض بالكاس وبيطيب شرابه والأطيب من ما أدل بالبسم العشبة بصحابه ما أدل بين عجال بالكاس وبيطيب شرابه والأطيب من ما أدل بسم العشبة بصحابه لما سمعت الرعد جنون وبلش أجريني ولي فتحت على الطقس عيون وسألت الزارع قال لي بيضحك هنجار المخزون وبيغلغط وعد الغلي لما صبحك يا كانون يبلش يطرق مزرابه والأبيض من نهر
Thank you.
السيف العرقيات وإلا مخورب مبريدات مفروض بوقت الحزات ما تخلي السيف بعيدك ليه بدو يربح عركات بيعطي السيف Oh,
لما صرت العهد تخون ندمنا ليش تعذبنا نحن خلقنا الرفقه نصون ونحفظ عهد حبايبنا وما كان بدنا انت تكون من اللي بيغدر اصحابه والابيض من ما جولات المنبر عبعضك أكبر وقلت لك شو عندك هاد وصفيت بأمرك أخبار وصفيت بأمرك أخبار وصفيت بأمرك أخبار منكرت الصحبة بالذات ساعة ما شفت المنبر صاروا بالليل الحفلات منك يطبروا جابوا والأبيض من ما I'm
جهنم مسوار وبتصير جهنم جنة على المنبر وما قدرت تحفظ
يا فرحته ما زال مش عم يسمعك انت الاناني الجيل بشعرك برجعك ما في صواب ولا حقيقه بتقنعك الخرس من لساني كلمك لاقيت فيك ومستطيع الكلمه يا ابو راشد معك ومسترخص الكلمة الكلمة الصغيرة بالزكي مستطيع الكلمة الرخيصة بالزكي ما فيك تاخد حق كلمة بتشتكي ولا بتقدر تبرز لومك بالبكي عقدة لسانك عالحكي مش فزلكي بحيز الحكي الكل ونفاقه لو بكي لما على مرادة حقيقة بتعرضوا نقصك ونقصه بيمنعوا عليك الحكي كتر حكي عن نازلي والطلعه بتضيع
بالبصيرة في عمل. اتمنيت لو
النايلون البصيرة في عمان نشف طريقي وطق قلبي من الظما لا فهمتني ولا الزرع بحقولك نما وتنقول شفنا منشم القلب الحما تيفهمك بجوز تفهم انما انعد الحكي العم يصرفوا تيفهمك بيطلع على قد النجوم بالسما فهمك بيطلع على قد النجوم السماء
زينة. إلا وجودي ما تاب. احملني عكتفك شاعر تحمل عذاب. رح ضلني تحكي باسمك للشباب من اليوم حتى يلفني عدل الغياب. مطرح ما بيكون الحكي مجر ابواب لساني بيعمل للطلاء انتساب. اسألني بمجال الطب بشفي قلب تاب. اسألني بحساب بسلفك شكوى الحساب. اسألني عن التاريخ بشرح دهر غاب. اسألني عن الكتاب بسرد لك كتاب. لكن قلت لاطي بأكل صنخاب من كتر خوفك عالحكي تسك ركاب. كل ما الثقافي بتسألك عن مسألي كلمة ما بعرف تنتظر كل الجواب. الهكتاب تاني. وانت لسانك اعتاد بزمان
قيمته بعين المعالي. وكلمة الشعر أعلن مهرجان وعم تعلي عزاد الأسطواني فات شعرك حلاوة ابتسام وصغر قيمته بعين المعاني. لسانك وانا بنقص الحكي ساكن لسان. انا بحكي يا داري من مقابي وما بيخل الكلام بالتزامي بشوف حكيتك بيطلع بيدي وكتر حكي ما قلل احترامي. انا بحكي يا داني من مقامي وما بيخل الكلام بالتزامي بشوف حكيتك بيطلع بيدي الحكي ما قال الاحترامي. الحكي مرة عمرة من المواد قطة بالصخر تركت علامي على التكرار بدها بعد مدي تنزل بالصخر 50 قامي. أنا بحكي وحياتي مستعدي هدي على كل صخر بيعلق امامي. انا بحكي وحياتي مستعدي على فعل الحكي حتى بمنامي تتنزل كلمتي مثل المهدي على كل صخر بيعلق امامي. اذا زرت الكنيسه بيوم حدي الكلام الجوهري بيخرج عطاري وصلاتي عوجه كامل بقدي ما بقف اعتراف ولا ندامي. واذا زرت المريض التعت شدي تياخد روح تعكس ابتسامي بدل ما شوف دموعي عكدي بغنيل وقصيدي بالسلام. تياخد روح تعكس ابتسامي بدل ما شوف دموعي عقدتيني بغنيلو قصيدي بالسلام. قصيدي بالسلام. الحكي ما دمر بيوت بتعدي اللي دمرها الضمير الانتقامي. اسأل المصلح معود يهدي شو بيحكي تيبرو جوحاتي. وضروري تضل تحكي بظرف جدي تابنك تقلقه بالاستقامي دام حطيت راسك على المحدي ما تتقلق بكابوس الملامي. ضروري تضل تحكي بظرف جدي حطيت راسك على المخدي ما تتقلق بكابوس الملامي. واذا جبت الحرامي ابن التردي سرق لتكون عين الحق عامي او ادنى واجباتك بالتصدي تحكي وما تصدر على الحرامي. اوعى تقنع قبل ما ليلك ينكي اسمعني وزيح عنك هالغلامي
المستشار والمحامي الخطيب الواعظ الشاعر الأدي عوني كلهم يا انهزامي حكي كثير حتى بلا تحدي المقامات الحكي ربح بتمك مصدر ما بتعرف عن حقوقك تحامي ولأني كلمة غنيت ركي الفصاحة بإيدها بترفع وزامي أنا علي الحكي بيومي وغدي وإن علي تفتش عاكزيني وعبي يا جواهر من كلام يا محمود ابن
Thank you.
بيت جام حيك بتهلب فقط ترعب بقفل الحاج بيت تاري طلعت بدك حدا من ساعديك يهديك باب السيف ما تزرع يديك جرب معي على المجد فتح عين تيك ودعمت وجودي كنت وما كنت هيك ما بتنفع انسى
بحركشي لا تحرد المعتاد يمشي دروشي وتابع شعو اللي بيوقعوا من التشتشي لا تجبروا جريزي الظلم شمشي أخبرك يا طفل أول مشي يا الكم كلمة لصالحك بالوشوشي من قبلك النمرود حب العربشي لنسبة قوى الله بدل ما يختشي والله حتى يفرجوا فرق الهوى ما موتوا إلا بأضعف بردشي النمرود كان ظالم رغم عقله
عقله الخفيف شرعه قوي بس بشرع شعبه سخيف ونحنا مصيبتنا بهالظرف المخيف من ناس عملوا أقوياء وما عرفت كيف نصبوا بعنق الأزلمي مرجي حليف تايم وعمد نصبوا بعنق الأزلمي مرجي حليف وتجاهلوا النايم على بلاط الرصيف يحرموا الجوعان من حق الرغيف من هاي كلمة بتلتقي بمخلص شريف وبتسألوا بيقول روح المجد عيب من دون عدالة كل مجد الأقوياء مش قد نظرة احتقار من الضعيف Wow.
لبي ضميري بمعجنه، ايضا انا منه بضميري بمعدنه، والصخر من قبة حصاني بعجنه. شو العدل؟ كلمة عدل لا تستهونه، ما العدل قبي والضمير مسلطنه. ويلي احتقروا قلب الرجول تزينوا، عن ضعفهم بالفعل عم بيبينوا. ما اعظم اللي تمكنوا وما تمسكنوا، وما اضعف اللي تمسكنوا وتمكنوا. لبنان مر بوضع جرحه لونه، بمؤامرة ضد الوطن والساكنه. ولو ما القوايا اللي بوطنهم آمنوا، لمؤامرة صدوا إلها منحنوا. كان العوض بسلامتك لبنان، راح وما ضل لبناني أصيل بموطنه.
تضرب خطيرة بس لكن القبي مثل شجرة مثمرة. لبنان أقوى من ضعاف المقدرة، إضراب وشظايا وكل صخرة صخرة جنزرة. بس التفكك ضعف عن ناس الترى وجمع الشم القبي وحصول معمرة. مش عيب يقوى ضعيف بعيون الورى، ومش عيب مش عيب يقوى ضعيف بعيون الورى، عيب القوي يضعف ويرتد الورى. ومش عيب فينا الطفل يعمل عن ترى، عيب الرجال تعيش تحت السيطرة. ما في ولا استقلال بالمال انشرى، بالدم بالقوة الدول متحررة، والدولة ما بتنتصر برجالها بتضلها بإيد القوي مستعمرة. وريح أصفر وما عنده جناح يتلطى بالزهور.
الظروف. القوي وحده اللي بيحكي ابكي المحضر مش خلفه وله الرايات علو ووصل عالمقبرة ضعيف المعطر لحد اليوم حقه ما وصل. القوي وحده اللي بيحكي ابكي المحضر وإله الرايات علو ووصل عالمقبرة ضعيف المعطر لحد اليوم حقه ما وصله. والتاريخ بسجله الموقر كتب عن أقوياء الدنيا احتلوا ومكان أعلى الضعف كلمة يستتر لو في ضعيف بيبقي سجله. Thank you.
ما بتمشي بجراحة أيصري بلا شاش وقطن يمشوا وراها الضعف إيمان بنفوس النقيل بتحسب غيرها من مستوى والقوي بطريقة عن طريق بتولي التسلط عمامة وأنا من منطق النبت الأبيل ما بدنا تذكر بنعمة سماء Thank you.
الشباب بطلية وبحبك على عمياني. Got the
حتى يشوفك حرياني.
Bye.
كل جني ضيعت بحسابها آدم طلع كرمالها من جنته وانت فتحتي
سكسكت مثل الندي سكسكت عأغصانها وضعنا بغابة مضيعة قبطانها دابت الماسورة على كتل القياس وبعده لقلك ما خلص فستانها Yeah.
فرحة عيدها صارت علي تكبر بتهليدها لو ما التراجع عيبي شرع رجالتك نترجع بوزتي عن ايدها Oh,
عشان يخف فيها شوي، ولما بتملم بيعرف تحناني جاي عالحي بيفرش ضربك بالتالي زهر الحلوين ولو العيون اللي عرفوني
علي وبتدفع بعد العني كلمة يا ريت وشفت البحر والبر والجو
رجعت ليها بعد ما صفنت مدي اسألها بإلحاح ورصاني انت مين خلاك تشدي ومن وين الاساس الاولان قالت بذكر النجهور عدي ادم هاون بلوطة رماني ونميت بهالتراب الباس خدي وشموخي من عمر اول حضاني قلت بالقطع ما شفتي تعدي قالت لي مبلا رجاعي التهاني من حشابي لأول عرس جدي حول بنتها عملت خباني وبذكر نوح بالطوف المعدي من حشابي دعم في الكومتاني ورجع من بعد طوفي مثل بدي بمطرح ما تودعنا لهاني قلت واليوم عم بقشع تردي بحلاكي ولاج لونك زعفراني قالت للنهاية مثل تعدي البقى لله خبر عن لساني قلت ما زال حبيتي تردي الاماني وصار ضعفك عم يعاني انحني حني منازع على مخدي وعطرشة راحتك ردي الاماني قالت يا ابن ارض المودي حرام عليك تجرح عن فواني قلت لو مؤمن بهالارض ادي كنت بتجدر شلوسك مكاني انا الجعد جبين الدهر حدي وحردب قبل ما جوف حناني